مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا بصحة جيدة وانتم تشاهدوا في هذا la vidéo. كما كتشوفوا خياتي وحبيباتي الغاليات، وحشتكم بزاف ونموت عليكم. نشكركم بزاف على الوقفات اللي وقفتوها معايا، ونشكركم بزاف حبيباتي الغاليات على التعليقات الايجابية اللي لقيتها في اليوتيوب، والتعليقات اللي وصلوني في الماسنجر، والاخوات اللي راهم يتصلوا بيا في الهاتف. نشكركم بزاف على الكلام الحلو اللي قلتوه لي، الكلام الطيب، فرحتوني بزاف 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 بزاف. ربي يخليكم ليا، وان شاء الله نكون ديما عند حسن ظنكم. مرحبا بكم في قناتي، مرحبا بكم في ورشتي، مرحبا بكم في بيتي. نقولها لكم ونعاودها لكم، مرحبا بكم في اي وقت. هنا حبيباتي الغاليات، هذا الفيديو درته لكم اللي كنتو طلبتوني عليه بزاف اخوات في الهواتف وفي الماسنجر، قالوا لي درتي لنا فيديو عند زولا بوتيك زولا. حبيبتي الغالية نحييها من هذا المنبر ونقولها نحبك بزاف حبيبتي على الوقفة اللي وقفتيها معايا، ما ننساش خيرك طول حياتي، والله غير ما ننساكش كاع، jamais ما ننساكش حبيبتي. كانوا طلبوني قالوا لي درتي لنا فيديو عن بوتيك زولا، وراحوا زاروها وشراو، كانوا كل شيء اللي قلته لهم قاوه وفرحت بهم والحمد لله يا ربي. وقالوا لي شوفي لنا كاش جديد كيما تاع تلمسان، كيما تاع البيض، كيما بزاف ناس وهران بزاف عيطوا لي قالوا لي عاودي دينا vlog جديد. رحت عندها البارح وقيت عندها جديد، كانت عادة تستف فيه، كانت عادة ما حطتش الاسعار parce que قالت لي الاسعار مازال ما حطيتهمش باش نهضرهم ونقولهم لكم، ولكن بغيت ندير لكم جولة خفيفة باش نوريكم واش راه عندها. اخوات تاع ولاية سيدي بلعباس نقول لكم روحوا زوروا زولا، ما تندموش، jamais تندموا. عندها اسعار معقولة، عندها des modèles شابين بالنسبة لرمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. اللي عندها مناسبة نقولها روحي عند زولا، ما يخصك حتى خصاص لا من السعر ولا من السلعة، وحتى موديل ما تلقوش عندها قولوا لها وتجيبها لكم عادي في اقرب وقت. خياتي حبيباتي الغاليات، انا هنا رحت عند زولا حبيبتي، نحييها من هذا المنبر ونعطيها بوسه كبيرة هي والحاجة اللي بزاف ناس ملاح. رحت درت عندها هنا vlog وسكاميريت لكم كاع واش كاين. وبالمناسبة نحيي ال youtubeurs حبيبه الخير نتاع البيض، ونحيي ناس البيض، نشكرك بزاف حبيبتي الغالية parce que جات هنايا عند بوتيك زولا ودارت عندها vlog. ان شاء الله نحط لكم الرابط نتاع قناتها في صندوق الوصف باش تزوروا قناتها وتكتشفوا واش عندها، لانها بزاف ناس ملاح وقناتها في القمه، فيها وصفات بزاف هايلين وناجحين، وعندها des astuces شابين. ان شاء الله تزوروا قناتها وما تندموش، وقولوا لها بلي جيناك من عند ام غالم. جات هنايا حمل بيض حتى لبلعباس، وجات عند زولا وشافت الصوالح وعجبوها وشرات عليها. نحط لكم الرابط نتاع المشتريات اللي شراتهم عليها، ان شاء الله يعجبوكم. هنايا الاسعار معقولة، عندها واحد les soldes راها دايرتهم كيما هاد الصحون راها تبيعهم غير ب 5000. عندها واحد الاسعار معقولة، خلعت في les prix، واحد les soldes راها دايرتهم ما شاء الله، هادو بزاف شابين، كذلك تبيع فيهم وقيله ب 7000 normalement 7000، وهادو normalement 55000 ولا 50. هاد القدور اللي طيبي فيهم هما مول الكب، هاد المكب كذلك طيبوا فيه. هاد البراد اللي كتني تاع لاتاي تاع اتراك ب 75000، وهاد الطواويله كتشوفوا فيهم كسرونات، les thermos حاجة شابه في القمه. كلشي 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 عندها اللي تبغوا تلقوه عندها، اسعار معقولة. طباسه تاع شانيل اللي راهم يدوروا بزاف شابين، وديروا فيهم les gâteaux، وديروا فيهم مملحات كما تقدروا ديروا فيهم واش حبيتوا. كذلك راه حاطتهم هاد les boîtes نتاع les gâteaux كذلك شابين وهميين، راه حاطتهم باش ديروا فيهم بسكوي ولا ديروا فيهم des gâteaux ملاح يتغطوا على الغبرة وعلى كاش حاجة. هنا هاد المنظم اللي ديروا فوق ال potager نتاع الايزيز صوالح غاسيل، هاد les plasmas اللي ديروهم في ال salle de bain بزاف شابين، عندها كاع les couleurs اللي ديروهم في ال salle de bain، ديروا فيهم شامبوان كاع. عندها les porte-manger كذلك، هاد الحداده اللي راها دايرة حاله في الفيسبوك وفي اليوتيوب نتاع la vapeur، راها تبيع فيها بسومه معقولة. كذلك هاد القدور تاع ال inox وهما والكسرونات نتاع ال inox série complète من الكبيرة حتى للصغيره. هنا البنات friteuse كلشي راه عندها البنات. المهم حطت صوالح شابين بزاف وفي القمه. ننصحكم باش تروحوا تزوروا القناة، تزوروا عفوا. الحانوت تاعها. والحاجة اللي بغيت نقول لكم عليها واللي فرحت بها ونقول لك الف مبروك حبيبتي اللي فتحت قناة، ان شاء الله بعد نحط لكم القناة تاعها في اليوتيوب، ندير لكم فيديو خاص بالقناة تاعها ونقول لكم كي اسمها القناة، ونقول لكم روحوا ديروا abonner عند قناة زولا بوتيك زولا. كاين هادو الطوابل البنات شابين بزاف، يديروا normalement 50,000 هذه الطابله، وهذوك البلاوات ثلاثة normalement والله ما كذب عليكم ب 60 ولا المهم كيما 65، المهم على باليش شحال، ما عطاتنيش اسعار. وهاد les bonbonnières، هاد السكريات اكروبال noir، هاد ال série تاع الخدمي بالمقاس وكاع، كيسان تاع لاتاي، les porte-gâteaux هنايا شابين تاع اكروبال. المهم عندها صوالح شابين واللي عجبوني بزاف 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 هذوك الطباصه البنات ال rose اللي شابين، هاد les porte تاع سباغيتي كذلك. البنات هنا ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو، كنت خفيفة ظريفة عليكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. تهلاو في روحكم حبوباتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.